شكرا شيف. أنا مع الرز، أنت؟ أنا مني كثير من محبي الرز، بس شكلهم طيبين ريحتهم حلوة. لازم رز، بنصحك. خلص إذا لازم رز لازم رز. على كل حال أنت اليوم كالعادة دائما سارة أخبار بتفاجئني فيها، ما بتخبريني عنها شيء. وعندنا اليوم خبر. عندنا اليوم خبر، والخبر من باكستان محمد. ففي بيان أصدرته الشرطة الباكستانية يوم الجمعة الماضي قالت أنها ألقت القبض على بلال فاروقي، وهو صحفي معروف بانتقاده للجيش والحكومة والجماعات المتطرفة، متهمة إياه بالإساءة إلى الجيش وإشاعة الكراهية الدينية. وبحسب التقرير المنشور والذي اطلعت عليه رويترز، فإن فاروقي أساء إلى الجيش الباكستاني عبر منشوراته على مواقع التواصل الاجتماعي، وتم استخدام هذه المنشورات من قبل عناصر مناوئة للدولة لمآربها الخاصة. المثير هنا أن هذا الاعتقال والذي تزامن مع اعتقالات أخرى تمت في السياق ذاته أتت بعد أيام من حديث لرئيس الوزراء الباكستاني عمران خان قال خلاله إن وسائل الإعلام في باكستان تتمتع بالحرية. والجدير بالذكر أن القبض على بلال فاروقي يستند على قانون الجريمة الإلكترونية التي يرى منتقدوها أنها غامضة في نصها، بحيث يمكن استخدامها لتجريم أنشطة الإنترنت وفرض غرامات وعقوبات سجن لفترات طويلة. الصحافة وحريتها، ماذا تقول وماذا يجب أن لا تقول؟ هل الكلمة الحرة قصادها ثمن يجب أن يدفع؟ يعني بعتقد أنه إحنا في وقت مش بس حرية الصحافة، أصبح لكل فرد الحرية في أنه يعبر، وتعددت المنصات محمد، أصبحت متعددة، كل واحد بيختار على هواه، وما زال هناك بعض هذا التخوف من الكلمة. هل ممكن أن الكلمة تكون مخيفة لهذه الدرجة؟ تعرفي سارة، فرانسوا فولتير مرة قال أنه مهما كان الاختلاف بيني وبينك، المهم هو أن احترامي لرأيك هو أمر موجب. أنا احترام الرأي الآخر هو أمر موجب. يعني إذا لم يكن للصحفي الحق في التعبير أو لقول كلمة حق، إن كانت صائبة أو كانت خائبة، هي كلمة في نهاية الأمر. ولا أعتقد بأن من واجب أحد ومن حق أحد المحاسبة على كلمة قيلت، خاصة وأنها خرجت من صحافي. يعني إذا لم ترتبط الكلمة اليوم بمن يعمل بالصحافة، من سيتكلم إذن؟ يعني أدنى ما يمكن للصحفي أن يقوم به في حياته المهنية هو أن يعبر من خلال الكلمة على ما يراه صائبا أو خائبا، وعلى الآخر احترام رأيه. إلا أن للأسف يعني دول كثيرة، ليس فقط باكستان، يعني دول كثيرة اليوم تحاول قمع الكلمة الحرة، تحاول قمع الصحفيين، تحاول توقيف عمل الصحفيين الحر. ونحن دائما ما تكلمنا في صباح النور عن أهمية الحرية في العمل صحيح. الصحافي والمنبر الصحافي. الأسماء الكبيرة التي تعطى أحيانا لكلمة كتبت، محاربة الدولة، تأليب الرأي العام، نشر الكراهية، كلها بتكون لأن في صحفي أو في إعلامي حب أنه يلفت النظر صحيح. لقضية ربما هي جدا صغيرة يتم تأويلها وإعطاء طابع جدا كبير، وأحيانا وضع قوانين معينة ومخصوص فقط لمجابهة هذا الأمر، في حين أن ممكن الاستفادة منهم. في الآخر محمد، صحيح هناك أقلام صفراء، صحيح هناك آراء غير جيدة، صحيح صح. هناك آراء غير لائقة خلينا نقول، ولكن المهم هنا أن الرأي الثمين يسمع، الرأي التافه سيسقط لوحده صحيح. فيجب أن لا يخاف منه، بالعكس يمكن اعتبار هذه الأصوات منبهة أحيانا لبعض مواطن الخلل التي قد تكون موجودة ولا ينتبه لها صاحبها ما لم صحيح. يكون متقصد أن يكون هناك خلل. والحقيقة دائما ستطلع قرنيها مهما حاول المجحفون حجبها عن الناس. كنا تحدثنا عن حرية الصحافة، شو رأيك بحرية الشخير؟ ما أنا جدية الآن، ما ممكن من الصحافة للشخير. يلا طرحنا سؤال اليوم صار على المشاهدين حول الشخير. هي حالة صحية وشائعة ولا تشكل إزعاجا فقط، ولكنها قد تخفي مشاكل صحية أخرى. سألنا المشاهدين عن رأيهم بالشخير وما يرونه فيه. اجتنا بعض الأجوبة من مشاهدينا. يعني دعينا نبدأ من موسى من العراق. قال: شريكي في السكن دائم الشخير، أرميه بالماء ليلا. على التطرف موسى. زهرة من المغرب تقول: عائلتي كلها تعاني من الشخير وأصبح بالنسبة لي صوتا موسيقيا. يعني ما بعرف إذا مفروض زهرة تجرب خيار موسى ربما. محمد من اليمن قال: أنا أنام ولا أسمع شيئا، لكن الأكيد
أن من حولي يسمعون لأنهم يعجزون عن النوم بسببي. يعني هنيئا لمحمد، صراحة احنا الآن في أوقات من يستطيع أن ينام هانئا، والنوم الثقيل اللي احنا بنقول عليه فلان نومه ثقيل فلان نومه خفيف، اللي بيقدر ينام نومه ثقيلة طول الليل إنسان يجب أن يخاف من الحسد. شوفي سارة، هقول لك معلومة. خبرني. أنا خيي عم بشاهد الحلقة. طيب. أنا خيي وابن عمي لما يجوا يناموا عنا، يعني خيي هو محمد عبد الوهاب وابن عمي هو الموجي، يتم تلحين يعني من غرفة إلى غرفة، والشخير تسطع يعني في المنزل كله. طيب أنا أعتقد أنك ستكون بحاجة إلى مأوى اليوم. صحيح. يعني من الشخير سنذهب إلى موضوعنا الثاني، ما أسباب الشخير وكيفية تشخيصه وعلاجه، مع الدكتور إبراهيم عقيل الاختصاصي في الأمراض الصدرية، والذي نستقبله مباشرة من عمان. دكتور إبراهيم، صباح النور. صباح الخير، صباح النور لكم جميعا إن شاء الله. طمنا عن أهلنا بالأردن أولا. والله الحمد لله رب العالمين، نسأل الله أن يزيح عنا هاي الهم والبلاء والفيروس الكورونا اللي ألم بالعالم الإنسانية جمعاء يا رب. إن شاء الله. دكتور، يعني بداية الشخير العنوان العام الذي يعاني منه الكثيرون، ما هي أسباب هذه الظاهرة إذا ما صح تسميتها؟ هي فعلا تسمى ظاهرة الشخير في العلم وفي الكتب الطبية. الشخير بداية هو صوت ينتج نتيجة مرور الهواء من مناطق وحدوث اهتزازات في مناطق المجاري التنفسية العليا. نتحدث عن منطقة الأنف ومنطقة الحنجرة وما خلف اللسان. عند مرور الهواء في تلك المنطقة ينتج اهتزازات للأنسجة. هذه الاهتزازات نتيجة وجود هناك بعض البلغم ومناطق رطبة ينتج الشخير. الشخير غالبا ما يكون أثناء الشهيق، ولكن أحيانا يكون أيضا موجود أثناء الزفير، وهنا تحدث الحالة الموسيقية التي ذكرتها قبل قليل. معظم أسباب الشخير تكون بسبب وجود نسميها إحنا ريزيستنت أو مقاومة لمرور الهواء في منطقة المجاري التنفسية العليا، ونتيجة تضيق في تلك المجاري التنفسية. هذا التضيق يكون إما بسبب احتقانات في منطقة الأنف والجيوب الأنفية، أحيانا قد يكون بسبب وجود الزوائد الأنفية وبقايا اللوزتين في منطقة الحنجرة والحلق، وهذه تؤدي إلى تضيق المنطقة وجعل الهواء يمر من منطقة ضيقة. هناك بعض الأسباب التي تسبب للشخير، نذكر منها زيادة الوزن ووجود هناك التدخين بالإضافة إلى تناول المواد الكحولية. كل هذه قد تؤدي إلى الشخير. يجب أن نوضح أمر مهم، أن الشخير هو أمر شائع جدا. يعني يقدر أن 44% من الرجال يشخرون في حياتهم، وهناك حوالي 28% من النساء يشخرون في حياتهم. يعني دكتور، شبهناه بالموسيقى، وللموسيقى أنواع، فهل للشخير أنواع مختلفة؟ وهل يمكن تشخيص المشكلة من طريقة وصوت الشخير؟ بدنا نقول أنه مش للشخير أنواع، بينما الشخير قد يؤدي إلى حدوث مشاكل. يعني إذا بدنا نقسم الشخير إلى أنواع، هو حدوث بالأول هو في النوع الشخير العادي الذي لا يسبب أي مشاكل سوى للشخص الذي يكون بجانب الشخص المصاب، وهناك بعض أنواع الشخير التي قد تسبب مشاكل صحية للإنسان. أكثر شخص يعاني من الشخير هو ليس الشخص الذي يشخر، بينما الشخص الذي يكون يرافقه في غرفة النوم أو مرافقه في البيت، مثل الزوجة أو الزوج، الأخوة، الأقارب. أحيانا قد يكون صوت الشخير عالي جدا ليصل إلى بعض الجيران، وهؤلاء قد يسبب بعض الإحراجات للشخص الذي يكون لديه الشخير. لكن أحيانا في حالات محددة، نحكي عن 3 من كل 10 أشخاص يشخرون قد يعانون ما يسمى بمرض انقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم، إذ أن مرور الهواء من منطقة ضيقة في منطقة الحلق ومنطقة الأنف قد يؤدي إلى نقص للأكسجين في الدم، وأحيانا قد يؤدي إلى توقف للتنفس. ونقص الأكسجين هذا على المدى البعيد وقد يؤدي إلى حدوث مشاكل طبية. نحن نذكر منها مشاكل ارتفاع الضغط الشرياني الرئوي، أحيانا هناك مصاحب لتصلب الشرايين، سواء كانت الشرايين القلبية أو الشرايين الدماغية، مما قد يؤدي إلى حدوث ذبحات صدرية أو جلطات دماغية للشخص الذي يعاني من الشخير.
نذكر أيضا ما يسببها الشخير وانقطاع التنفس ونقص الأكسجين وحدوث ما يسمى بالاستيقاظ المتكرر بسبب الشخير وانقطاع التنفس. هذا قد يؤدي بالشخص إلى في ثاني يوم من حياته أن يكون شخص مرهق تعبان قليل التركيز، دائما ما يميل إلى النوم في أي لحظات من هدوء من حياته. فأحيانا نجد بعض السائقي السيارات الذين إذا كانت مسافة سير طويلة قد يؤدي إلى النوم، وهذا قد يؤدي إلى حدوث حوادث السير. أيضا نذكر النوم في بعض إذا كان الشخص بعد الطعام بعد تناول الطعام قد يؤدي إلى النوم أحيانا أو أثناء القراءة أو في حدوث المحاضرات أو الاجتماعات، وهذا قد يسبب بعض الإحراج لبعض الناس، كما قد يؤدي من الإنتاجية لدى الأشخاص الذين يعانون من الشخير وانقطاع التنفس الانسدادي. طيب دكتور، إذا لم يكن شخص مشخرا في حياته وفجأة ظهر عليه الشخير الليلي، هل يمكن أن يكون الشخير هنا عارضا لمرض معين؟ مثل ما ذكرنا قبل قليل أن أحد أسباب الشخير أولا هي حدوث بعض مشاكل الجيوب الأنفية وزيادة الاحتقان منطقة الأنف والجيوب الأنفية قد تؤدي إلى ظهور الشخير، وغالبا ما يكون شخير لحظي يتحسن بعد تحسن اللي هو تحسس الجيوب الأنفية والتهابها. أيضا أحيانا الشخير قد يظهر عند أشخاص يكون وزنه ضعيف وزاد وزنه بشكل كبير، عند زيادة الوزن قد يؤدي أيضا إلى حدوث الشخير. نذكر احنا أحيانا أن هناك بعض أنواع الشخير التي تكون مرتبطة بطريقة النوم، إذ يكثر الشخير غالبا عند النوم على الاستلقاء على الظهر ويقل أحيانا عند النوم على الجنب اليمين أو اليسار. لذلك هؤلاء الأشخاص قد يشخرون فقط إذا استلقى على ظهره أو كانت النوم على الظهر. نذكر أيضا حدوث بعض الأمراض التي قد تؤدي إلى حدوث الشخير، مثل نقص هرمون الغدة الدرقية وزيادة هرمونات النمو التي قد تؤدي إلى حدوث تغيرات في منطقة الحنجرة ومنطقة الأنف، وهذه قد تؤدي إلى تضيق في مجاري التنفس وحدوث الشخير لهؤلاء الأشخاص. طيب دكتور، يعني أخيرا كيف يمكن التخفيف ولو بدقيقة دكتور، كيف يمكن التخفيف أو العلاج للشخير في المنزل؟ أولا يجب تشخيص الوضع بشكل جيد لمعرفة إذا كان الشخير مصاحبه انقطاع تنفس انسدادي أثناء النوم أو لا، ويتم ذلك عن طريق أخذ سيرة مرضية قد تكون من المريض نفسه وأحيانا قد تكون من الشخص الذي مجاوره لمعرفة إذا كان ذلك الشخير يصاحبه انقطاع تنفس أو صحيان من النوم. في تلك الحالة يجب إجراء فحص اسمه فحص مختبر النوم لكشف إذا كان الشخير يسبب نقص في الأكسجين أو لا. إذا كان هناك أمراض للشخير، هناك انقطاع تنفس أثناء النوم، فيجب استعمال جهاز يسمى بالسيباب الذي يعمل على توسعة مجاري التنفسية. للتخفيف من الشخير أحيانا قد نلجأ لتغيير وضعية النوم، مثل ما ذكرت سابقا أن النوم على الجنب اليمين أو اليسار قد يكون أقل، ولكن قد لا يكون هو الحل الوحيد. أحيانا يتم التقليل من الكحول والتوقف عن استخدام التدخين والتوقف عن تناول الكحول، هذا يساعد في التقليل من الشخير الموجود. هناك استخدام لبعض الأدوات التي تستخدم لزيادة مجاري التنفسية، وهي أدوات قد تكون تؤدي إلى مضايقة قليلا أثناء النوم التي تعمل على دفش الحنك للأمام، وهذه قد تزيد من مساحة مجاري التنفسية خلف اللسان والمجاري التنفسية العليا. ونحن نتمنى السلامة للجميع ولأهلنا في الأردن وإلى عالمنا العربي. دكتور إبراهيم عقيل الاختصاصي في الأمراض الصدرية، شكرا جزيلا لك. العفو. صباح